الرجيم. ما شاء الله. بسم الله الرحمن وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة. الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء. فنعم أجر العاملين. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى
وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى وقالوا الحمد لله وقالوا الحمد وقالوا الحمد لله الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء وقالوا الحمد لله الذي خلقنا وحده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر
وترى الحمد لله رب العالمين. وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق. وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين. وترى يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين. وقيل الحمد لله رب العالمين. حميد تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم. بسم الله
صدق الله